السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض البسبوسة الحلوة دي. شايفين شكلها ما شاء الله تحفة، وطعمها تحفتين، وكمان طرية معانا ومرملة في الأكل وخطيرة بجد. هتنفسي بيها أكبر حلواني. يلا بقى بينا على التحضير. جبت المقادير عبارة عن كوباية من اللبن وكوباية من السكر. طبعا الكوبايات كلهم قد بعض، مفيش كوباية أكبر من كوباية. وحوالي نص كوباية من السمنة. بس كده. مقادير سهلة جدا جدا وبسيطة جدا. خلاص، ونزلت بمعلقتين من عسل الجلوكوز. لو مفيش عسل جلوكوز ممكن نحط معلقتين من عسل النحل، او من العسل التقيل اللي هو بتاع الكنافة او الجلاش. بس الجلوكوز بيخليها ما فيهاش تسكيرة جامدة. ما بيبقاش مسكر زي عسل النحل وزي العسل التاني اللي هو بتاع الايه، الكنافة. فدي لما تاكلوها الحلاوة بتاعتها حلوة، ما تزهقوش منها، وبتبقى خفيفة. يعني الواحد لما بياكل حاجة مسكرة قوي طبعا نفسه بتجزع منها. لكن فايدة العسل الجلوكوز هنا كمان بيديها قوام كده حلو، بتخليها متماسكة. والطعم مبيبقاش فيه التسكيرة الجامدة اللي هي اللي تخلي الواحد نفسه تجزع. طبعا قلبت المقادير وحطيتهم على عين البوتاجاز كده ايه، يعني يسيحوا كده ويفكوا مع بعضهم. اهو شكلهم عامل ازاي. العسل الجلوكوز كف، فك قصدي. والسكر داب. ونزلت على نص كيلو من السميد البسبوسة الناعم. بس كده، وقلبتهم في طبق زي ما انتم شايفين. مقاديرها سهلة جدا ومخدتش 5 دقايق عمال. طبعا هي بتقعد لها حوالي ساعة الا ربع في الفرن. تخش على درجة حرارة 180، نسويها من تحت وبعد كده من فوق. دي صينية يا جماعة مقاس 28. كنت عايزة اعملها على 30، بس حسيت انها هتبقى سمكها رقيقة، فروحت عاملاها على 28 دي. وهفردها طبعا. وما فيهاش سمنة وما فيهاش طحين وما فيهاش اي حاجة خالص. كده كده لان العسل بتاعها بيبقى خفيف، فهي مستحيل انها تلزق في الصينية. طبعا بفردها زي ما انتم شايفين، فردها سهل جدا جدا. وطبعا هخبطها خبطتين على الرخام عشان السطح بتاعها يكون املس، ويكون طبعا ما فيهوش اي تشققات او اي حاجه، يعني ايه، مش مظبوطه. اهو بخبطها زي ما انتم شايفين عشان تتفرد خالص وتبقى ناعمه جدا جدا. خدت لها حوالي ساعه الا ربع في الفرن. يعني بتاخد لها وقت شويه. وطبعا حاطط لها هنا المكسرات. اهو ده عبارة عن سوداني وفي النص، والباقي كله ايه، بندق. دخلتها الفرن طبعا وسبتها، وقرب ما كده كانت هتستوي خلاص. هعمل الشربات. بس هنا يعني المقطع ما جاش كله معاكم، لان في حتت اتحذفت او في حتت كنت فاكرة ان الكاميرا بتصور وهي ما كانتش بتصور. حطيت حوالي كوبايتين من المية، كوبايتين من السكر، وبرضو معلقتين من عسل الجلوكوز. خلاص. العسل الجلوكوز في الشربات هنا فايدته انه بيخليها لمعة كده، بتلمع وتفضل معاكي طرية كذا يوم، وتفضل معاكي بطعمها الحلو برضو كذا يوم. وحبة فانيليا. ودوبت كده في الاول المكونات كده مع بعضها. طبعا هحطه على النار يا دوبك، بس هيجلي غلوة كده واحدة، هيبقى زي المية مسكر كده خفيف. لان الشربات لو تقيل للبسبوسة هيخليها تحجر وتبقى ناشفة جدا جدا. فطبعا زي ما انتم شايفين عامل زي المية. طبعا انا حطيت الكمية كلها وهي شربتها. زي ما انتم شايفين بنزل، وبعد كده هنزل بيها كلها واسيبها مع نفسها تشرب بقى قد ساعة كده مع نفسها. طبعا في الاول بتبقى عايمة زي ما انتم شايفين كده. خلاص عايمة كده، والعسل فوق الوش، وتحس انه هيقع من الصينية. بس بنخليها بقى لما تشرب براحتها خالص. وبعد كده نشوفها بقى، هنشوفها سوا مع بعض. ادي شكلها. طعمها تحفة يا جماعة، يا رب تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. وما تنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة. والسلام عليكم.